كان لي في زمن الغابر شعر وكان لي اختراع لم يرى النور وأتدرج بك شيئا فشيئا عشت في لندن إحدى عشرة سنة لم أدخل فيها صالون حلاق ودكان الحلاق الذي رأيته في لندن هو فقط الذي عبث فيه المستر بين بشعر الصبي في ذلك المقطع كان عندي في لندن مشط أصفر ليس كأمشاط الناس أضع فيه شفرات حلاقة من النوع القديم ثم أقف أمام المغسلة وأحلق شعري بهذا الشيء ولم ينكسر هذا المشط إلا وقد غادرت لندن كنت قد ابتعته في رامالة من صيدلية هنا قبل سفري إلى لندن وعدت إلى بلدي ذهبت إلى الصيدلية نفسها سألت عن هذا المشط وتعبت وأنا أصفه للصيدلاني الشاب لكنه هز رأسه بأسن هذا الذي كنت أفعله بشعري أيام كان لي شعر ليس من باب التدبير بل من باب كراهة الذهاب إلى الحلاق اليوم تحلق لي ابنتي الشعر المتبقي على حواف رأسي بآلة كهربائية ترجمة نانسي قنقر